السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو کیسے ہیں آپ لوگ؟ میں امید کرتا ہوں آپ لوگ بہت اچھے سے ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ ہم آپ سے جانیں گے آیت الکرسی کے بارے میں۔ اس وقت شعبان کا مہینہ چل رہا ہے، بہت برکت والا مہینہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حدیث پاک ہے، رجب اور رمضان کے درمیان بندوں کے نامہ اعمال اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے جاتے ہیں۔ تو اس وقت شعبان المعظم کا مہینہ چل رہا ہے، بہت برکت والا۔ آپ کو یہ چاہیے کہ جتنی نیکیاں کمائیں وہ کم ہے، اللہ کی بارگاہ میں روئیں، گڑ گڑائیں، اپنے گناہوں پر شرمندہ ہو کر کے اللہ کی بارگاہ میں معافی طلبی کریں، اپنے گناہوں پر اتنا شرمندہ ہو جائیں، اپنے رب کو راضی کر لیں۔ جس نے اللہ کو راضی کر لیا، اللہ پاک اسے ساری کامیابی سمیٹ کر اس کے قدموں میں ڈال دے گا۔ نہ کبھی آپ کے گھر میں دقت آئے گی، نہ کاروبار میں دقت آئے گی۔ تو دوستو اس مہینے کی برکتوں کو سمیٹ کر میں انشاءاللہ آپ کی خدمت میں آیت الکرسی کی تلاوت کو لے کر کے حاضر ہوں۔ اگر آپ لوگ قرآن کریم پڑھنا نہیں جانتے، کوئی بات نہیں ہے، آپ اپنے مکان، دکان، کاروبار میں تیز آواز کے ساتھ آیت الکرسی کو بلند آواز کے ساتھ صرف 11 بار سن لیں، کوئی مشکل نہیں ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک کی مقدس کتاب قرآن پاک جو دل لگا کر سن لیتا ہے، یقین کامل کے ساتھ اللہ کریم اس کی تمام پریشانیاں، تمام دقتیں، تمام مصیبتیں، تمام حاجتیں اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیتا ہے، تمام پریشانیاں ختم کر دیتا ہے۔ تو آپ لوگ دل لگا کر اس ویڈیو کو سنیں اور دیکھیں، شروع سے آخر تک ہمارے ساتھ ضرور جڑے رہیں۔ اگر ویڈیو اچھا لگے تو دل سے اس چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن دبانا بالکل نہ بھولیں، اور کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیں۔ یا اللہ پاک کے 99 ناموں میں سے کوئی بھی ایک نام ہمیں لکھ کر کے ضرور بتائیں، اور آپ لوگ دل لگا کر آیت الکرسی کی تلاوت کو سن لیں۔ آیت الکرسی اتنی جلالی سورہ مبارکہ ہے، اگر آپ کے گھر میں اثراتی معاملات ہیں، جناتی بسیرا ہو چکا ہے، آپ تیز آواز کے ساتھ مکان کے چاروں کونوں پر آیت الکرسی کو پڑھیے یا تیز آواز کے ساتھ شروع کر دیجئے۔ انشاءاللہ تمام بری بلائیں، بری آفتیں کوسوں دور بھاگتی دکھائی دیں گی۔ آپ آیت الکرسی کو جب پڑھتے رہیں گے یا سنتے رہیں گے تو دشمن کی بری نظر سے ہمیشہ کے لیے بچ جائیں گے، دشمن کے کالے علم کے وار سے ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جائیں گے۔ تو آئیے اب دل لگا کر سن لیجئے آیت الکرسی کی تلاوت۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض،
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض
ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو
الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم.